خير بعد خلاص هاي. لا بعد. بس بابا هاي خلاص. اسعل هذا. خلاص بابا، هاي. اعتبرت تقول له، تقول له اسعل، اعتبرت اي تحكي وياها هذا اسعل، تقول له اسعل مو موجود، اسعل ما اعتبرت. ايش داخل ايش سويت؟ العفو سيدي. بعدين ليش مشتفي الولد؟ شنو هي؟ على ويش مشتفي؟ شا علينا سيدي؟ شنو هي؟ من هلا جاي بدلت علي؟ بساع فلتت؟ بساع دقيت لي امس اربطني؟ شنو هي؟ انت مش قلت راحوا قدام البيت عليه وفليح شنقات واخذوا وياك الغوة الصاروخية والشلاب البليسية وكضنا ماجيك؟ انت بساع ضربت بطناش؟ شنو؟ شاشو هناك بالمركز بس تطير فياله، وانت من النهار كله يتقلب علي بالمركز، تقلب كله اندلي اندلي اندلي. يا جماعة بس بوخ يبوخ 24 ساعة، يبوخ ودخانته تعمي. شنو؟ شاشو انت هناك بالمركز كله انا وانا واشتغل بالسبور سبانه وانا جسر وقاطع الجسر واكبر واحد اشخطه وضيق جيبه نقره علينا مكيف. بس ذاك اليوم جاي من الغب شمدح تودح من الصبح. قال شتم؟ نعم سيدي. ولك رشحتك الى الواجب السر المالي. سيدي وين واجبك؟ بالبصرة. احا مالك شغله خالي شتام. اليوم رضا ابو الخساوي يلعب معدك لعب. يا سيدي في وقت لك بس احنا ايش واجبنا الله قلبه من الكوت للبصره؟ يا شلون نروح من الكوت للبصره؟ مالك شغله خالي شتام. اليوم نروح لبغداد ونصعد من المحطة العالمية من العلاوي. خالي شتام ولك قصتك بالغدار السياحي عيون ابو شلاتين ولا كذا التبريد يلعب علينا من كل مجال. نظر عيني شدوغي ولا كذا يلسونا خالف ثلج بالمحطة. بويا بويا من وصلنا العصر للمحطة لأن المحطة تتفي مدرس وجنود وادم محربة تقول طايعين عراضة وكم مطلع علينا راس التيجر من راسنا وصاح. واحد تحذر، اثنين تنظر، ثلاثة علق. بويا لأن المحطة على بدر ركضة تقول ركضة طواريش يا جماعة. بويا طفينا القطار ولانها وقفة ومسعد اللي قطنا بشان وخفية ومتروس مشيالة وكما مش ترازونا ما مش هوا ما مش هوا. موش غطار موش غطار تقول غندرة غضغلي. بويا وحرك الغطار مش الغطار جابك لك كلم لي جابك لك كلم لي وكم 39 ساعة من بغداد للبصرة حر وضيم ورموا وخنقة والليل كنا الباقي يغني يمنا يا لي لا تنتهي. توني ابتديت الجرس بس همزين همزين همزين. الحمد لله الحمد لله. اي والله ربي محمود مشكور على التبريد اللي شكل حالك. اي والله وكم نايمين للصبح وصارت فينا غزة وزن لله وانزع الحمد لله. انمحى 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 همزين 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 همزين. انا الكرسي مالي طلع كرسي سياحي درجة أولى. وقف وقف صف المرافق. ونصب اسمع اصوات شاب.